السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو راح نتحدث عن جهاز مهم جدا يستخدم في عملية فك وتركيب العناصر الإلكترونية على اللوحة الأم. هذا الجهاز نسميه جهاز كاوية اللحام، الاسم الدارج لدى فني صيانة المحمول، أو كما يسمى السولدرنج ستيشن، محطة اللحام. طبعا هنا قبل أبدأ في شرح هذا الجهاز حاب أنوه على فني صيانة المحمول قدر المستطاع شراء أجود أنواع محطات اللحام، والتي ستساعدك كثيرا في عملية التعامل مع العناصر الإلكترونية، سواء بالفك والتركيب والعمل باحترافية عالية. كذلك سيساعد في عملية التعلم بشكل أسرع. طبعا هذا النوع من شركة JBC يعتبر من وجهة نظر شخصية الأفضل حاليا في السوق. يوجد منه موديلات لنفس الشركة أعلى في المواصفات، وكلما زادت المواصفات كلما كان أفضل بالنسبة لفني صيانة المحمول. بالنسبة للمكونات الرئيسية لأي كاوية لحام أو أي سولدرنج ستيشن موجود في السوق المحلي، نلاحظ وجود ستيشن خاص يوجد به الكنترول بانل أو ألواح أو تصحيح أزرار التحكم الخاصة بالجهاز. عادة ما نجد الزرين الرئيسية المسؤولة عن رفع درجة الحرارة وخفض درجة حرارة الكاوية لتسهيل عملية تثبيت ورفع العناصر الإلكترونية. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، سنجد قلم اللحام، ونجد بأشكال متعددة بالنسبة لمحطات اللحام. المكون الثالث، رأس الكاوية. كما نلاحظ هذه القطعة تسمى رأس الكاوية، وراح نجد منها أشكال كثيرة خاصة برؤوس الكاوية، منها أنواع مخصصة للتلحيم وأنواع مخصصة للتنظيف، وهذه راح نتطرق لها إن شاء الله في فيديو قادم. هذه كثلاث مكونات رئيسية لأي محطة لحام موجودة في السوق المحلي. طبعا استخدامات كاوية اللحام أثناء عمل الهاردوير على اللوحة الإلكترونية الأم. من أهم الاستخدامات تنظيف أرجل الآي سي، والمقصود فيها عندنا بمجرد رفع أي آي سي راح نجد نقاط أسفل الآي سي على اللوحة الأم. يجب على فني صيانة المحمول تنظيف وتسوية هذه النقاط من اللحام حتى يستطيع تثبيت الاي سي الجديد او المجدد بطريقة صحيحة. طبعا هذه الكاوية راح نستخدمها في عملية التنظيف وتسوية الارجل حتى تتم عملية تثبيت الاي سي الجديد بالشكل الصحيح. هذه احد المهام التي تستخدم فيها الكاوية او السولدرنج ستيشن للعمل على اللوحة الام. كذلك نستخدمها في عملية تثبيت بيت الشريحة أو بيت الذاكرة، وعادة يكون للكاوية الدور الأكبر في عملية تثبيت بيت الشريحة والذاكرة. ومن الاستخدامات الأخرى ويعتبر استخدام مهم وهو توصيل أسلاك الجمبر. طبعا هذه الأسلاك لو نلاحظ أسلاك دقيقة جدا تستخدم في التوصيل في حالة فقدنا مسار ما بين طبقات البوردة وأردنا التوصيل من عنصر إلكتروني إلى عنصر إلكتروني آخر، راح نستخدم هذا السلك لأنه يعتبر من الأسلاك الدقيقة جدا والمعزولة والتي تساعد في تعويض المسار. سيكون تثبيت السلك على العناصر الإلكترونية عن طريق السولدرنج ستيشن. يوجد استخدامات كثيرة بالنسبة لمحطة اللحام. في الفيديوهات العملية من هذا الفصل راح نتطرق لأكثر استخدامات أثناء فك وتركيب العناصر الإلكترونية. هذا الفيديو فقط للتوضيح عن ما هو جهاز السولدرنج ستيشن أو محطة اللحام أو كاوية اللحام أيا كان المسمى، وكذلك الوظائف الرئيسية الخاصة به. طبعا عندنا عادة أثناء العمل نجد رأس الكاوية يتسخ ويجب علينا تنظيفه بالشكل المناسب. طبعا من وجهة نظر شخصية أفضل طريقة للتنظيف هي كالتالي: استخدام سلك النحاس، تصحيح سلك اللحام، وكذلك ناخذ قليل من الفلكس أو كما نسميها الرزينة، ونقوم بتمرير سلك اللحام على رأس الكاوية
حتى نغطي رأس الكاوية باللحام. وراح نلاحظ الآن بهذا الشكل، لو لاحظ بهذا الشكل، ثم نمرر على أسلاك النحاس ونقوم بعملية التنظيف. وكما نلاحظ هنا أصبح رأس الكاوية نظيف وجاهز للاستخدام. تأكد الصورة واضحة. كما نلاحظ أصبح نظيف وجاهز للاستخدام. هذا بالنسبة لتنظيف رأس الكاوية. وهنا أنصح قبل البدء في أي عملية لاستخدام الكاوية يجب تنظيف رأس الكاوية جيدا حتى تتم عملية اللحام بطريقة نظيفة مرتبة واحترافية.